مرحبا. تتذكروا لما عملت بودكاست عن البحر الأبيض المتوسط؟ خبرتكم بالبودكاست قديه حلو هيدا البحر، قديه أنا بحب إجي لهون من وقت لوقت، لأنه كتير رواق مثل ما شايفين. تتذكروا كمان إنه قلتلكم بيقولوله البحر الأبيض أو بيسموه البحر الأبيض لأنه أوقات بيكون لونه أبيض يعني على الشط مثل ما شايفين، لأنه اليوم في كتير هوا والهوا قوي، لأنه في كتير موج، في موج قوي أو في موج عالي بالبحر، ففي عنا هون رغوة، في عنا رغوة على الشط، وهيدي الرغوة تعمل هيدا اللون عن جد كتير حلو. فقررت اليوم قررت فرجيكم هيدا البحر قديه حلو وقديه لبنان حلو. رح نحكي عن لبنان، عن اللبنانية، شو بيعملوا عادة بهيدا الشهر، شهر 9، شهر أيلول. رح نحكي عن الطبيعة وعن الطقس كمان بهيدا الشهر. وشو كمان خبركم شوي عن المسابح، يعني هيدا المسابح بلبنان. ورح نتحدث مثل العادة، رح نتحدث بطريقة طبيعية تمام. فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. يوم الخميس ب 25 أيلول، يعني 25/9/2025، هذا هو البحر الأبيض المتوسط. أنا كتير قريبة على مدينة اسمها صيدا، ومش كتير بعيدة عن بيروت بعيدة من هون شي نص ساعة بالسيارة. وأنا كتير محظوظة، لازم أخبركم إنه هيدا المسبح أو هيدا البحر، هيدا المحل قريب على بيتي كتير، 10 دقايق تقريبا بالسيارة. 10 دقايق بالضبط، أو 10 دقايق على الأرض. فمبسوطة أنا أكيد بهيدا الشي، وعشان هيك أنا كتير بحب إجي لهون دايما من وقت لوقت. هلأ مزبوط إنه أنا اليوم على البحر، والبحر لازم يكون بلاش، يعني نحنا ما لازم ندفع مصاري لنقدر نجي لهون على البحر. بس أنا اليوم بمسبح، يعني عادة لما نقول مسبح يعني مسبح خاص. هيدا مسبح خاص، مش مسبح عام لكل الناس، اوكي؟ لأنه أنا قررت اليوم اجي على مسبح، دفعت مصاري لأقدر فوت على مسبح، والدخولية هون $15. هلا ليش بدي ادفع؟ لأنه هون مش بس في بحر، هون كمان في اشياء تانية، في بركة فوق، في بسين، ونحنا بنقدر نسبح بهيدي البركة. مش بس بركة وحدة، في أكتر من بركة، في كذا بركة. في بركة كبيرة للكبار غميقة تقريبا مترين، اوكي غميقة، وفي بركة صغيرة للصغار مش غامقة. فمش بس هيك، كمان في هون حمامات، في دوش، في كراسي، في شمسيات، في شезлونجات نقدر ننام نحنا عليهم، نتشمس، نعمل برونزاج. فيعني في تقريبا كل شي. في كافيه صغير كمان إذا بدنا نطلب شي قهوة، ناكل شي. فعشان هيك هيدا المسبح بمصاري. هلا أنا أكيد كان فيي روح على مسبح بلاش، أنا حبيت إجي لهون لأنه هون كتير نضيف الشط، ما في شي وسخ على الأرض، ما في زبالة. للأسف بالمسبح العام أوقات بيكون في زبالة شوي على الأرض، ناس بكبوا زبالة على الأرض، يعني بعدهم لهلا في ناس بكبوا أكل، أكياس، بلاستيك، أشياء كتير على الأرض. هلا أنا ما بحب أحكي عن الأشياء اللي مش منيحة بلبنان، أنا دايما بحب فرجيكم قد ايه اللبنانية شعب ذكي محضر وشاطر واشياء كتير. بس في عنا مشاكل، يعني في ناس عندهم هيدا العادة، بحبوا او ما بعرف، ما عندهم مشكلة
ينكبوا على الأرض وسط. مهم هيدا مش موضوعنا هلا. موضوعنا انه جيت انا لهون لانه كتير رواق، كتير رواق، ما في كتير ناس. آه حرفيا اليوم ما في حدا غيري انا هون. هلا رح تسألوني ليش؟ يعني الطقس كتير حلو، مش كتير شوب ولا كتير برد، اليوم الحرارة 26 بس. هلا بعد شوي رح خبركن انه في هيدا الشهر الناس ما كتير بيروحوا على البحر، شهر 9. هلا بعد شوي رح خبركن ليش، رح فسرلكن ليش. فبالنسبة لإلي عن جد يعني حاسة كتير حلو اليوم انه ما في حدا، يعني كأنه انا اخت المسبح لإلي اليوم، اخت المسبح لإلي او مستأجرة المسبح بس لإلي انا. ممتاز ممتاز. يعني انا ما كتير بحب العشقة ابدا، اذا في عشقة واذا في كتير ناس على البحر ما حلوة الفكرة كتير، مش مريحة القصة، لانه الواحد او انا رح احكي عن حالي انا، انه انا ليش بيجي على البحر؟ بيجي على البحر لارتاح، لاسترخي وما اسمع اصوات كتير وضجة، بحب اسمع بس صوت البحر. وحتى لو هيدا الصوت قوي وعالي مفروض، بس كل شي طبيعي كتير حلو، كل شي طبيعي ابدا مش مزعج. يعني بالنسبة لإلي هيدا الصوت مش مزعج حتى لو كان عالي. ليش؟ لانه هيدا صوت طبيعي وهيدا صوت الطبيعة. ما بيزعجني ابدا، بالعكس اذا كان في ناس وعجقة هيدا الشي بيزعجني، لانه انا بحب اسمع بس هيدا الصوت. فمثل ما شايفين يعني الطقس هون بلبنان شهر 9 بشهر ايلول. هلا نحن باول الخريف، هلا نحن ببداية الخريف، بس بلبنان الخريف يتأخر شوي. يعني نحن كنا نتعلم ندرس بالمدرسة انه اول يوم الخريف هو 21 ايلول، 21/9. يعني بلش الخريف بلبنان من 4 ايام. فنحن هلا بعدنا باول الخريف، بس اكيد يعني مش خريف، هيدي صيفية، هيدي صيفية. هلا الحرارة 26، كتير رطوبة، نحن كتير نعرق كتير. هلا يعني هلا كمان الظهر كتير شوب، فاكيد هيدي مش خريف. بس بالرغم من هيدا الشي، بالرغم من انه طقس حلو كتير منيح، انه مش كتير شوب، ما في حدا على البحر، ما في حدا. لانه ليش؟ رح خبركن ليش. هلا هيدا الشهر اكيد بتعرفوا انه هيدا هلا موسم المدارس، يعني الاولاد ببلشوا مدرسة بلبنان بهيدا الشهر، خاصة هلا يعني اخر الشهر بنص ايلول واخر ايلول. بلبنان مدارس مش ببلاش، يعني اللبنانية بهيدا الشهر يدفعوا كتير مصاري، ونحن بنسميه شو بنسميه؟ شهر الدفع. اوكي. هلا اكيد في مدارس رخيصة كتير، يعني هي المدارس الدولة او المدارس الحكومية، بس كمان هيدي المدارس يعني فيها شوية مشاكل. اذا الواحد قادر مع مصاري احسن انه يروح على المدرسة الخاصة يلي هي اغلى بكتير. اوكي. بهيدا الشهر اللبنانية يدفعوا كتير مصاري على المدارس، على الأغراض يلي بدهم يشتروهم الأولاد للمدرسة، الكتب، الكوستيم، كتير اشياء. اكيد القسط، يعني قسط المدرسة لأنه ندفع نحن بالسنة، بس ندفع يعني اذا بالسنة $1000 ندفع كل شهر مثلا $200 بس، اكتر يعني عادة اكتر من $1000، ممكن 2000 حسب المدرسة. اوكي. فعشان هيك هون بهيدا المسبح مثل ما قلت لكم قبل شوي انه لازم ندفع دخولية. هلا اوكي $15 مش كتير، بس اذا شخص بده يجي مع عائلته بده يدفع، يعني اذا 4 اشخاص رح يدفعوا شي $60، زائد اذا بدهم يشتروا اكل من هون، زائد البنزين، زائد ما بعرف شو، يعني مش رخيص. اوكي. عشان هيك بهيدا الشهر اللبنانية عادة
ببلشوا يحضروا حالهم للمدارس وما بيظهروا كتير خاصة على مسبح، يعني ما بيروحوا كتير على مسابح على مطاعم، لأنه كل شي بكلف، يعني كل شي في دفع عادة نحنا بنأجله شوي لبعد المدارس، يعني على القليلة للشهر الجاي أو يلي بعده. أوكي، هلا أكيد يعني صعبة هيدا الشهر، يعني آخر شهر بالصيفية، نحنا لازم نستفيد شوي، نظهر ونودع الصيفية، يعني نقول للصيفية باي ونستقبل الفصل الجديد يلي هو الخريف. بس هيدا هو الوضع، يعني بهيدا الشهر قليل ما الناس بيروحوا على البحر. أنا عم بحكي عن ناس يلي أنا بعرفهم، عيلة جوزي، أصحابي، خلص بالنسبة لإلهم بلش أيلول، بلش شهر 9، يعني خلصت الصيفية. بس هو مش هيك، يعني نحنا تعلمنا هيك بالمدرسة، بس فعليا الواقع، فعليا الحقيقة هيدا الشهر هو شهر صيفية. يعني حتى الشهر الجاي اللي هو شهر 10، شهر تشرين الأول، كمان شهر، كمان ما في شتوية. اوكي ممكن يصير شوية شتا، ممكن شت شوي، بس ما في برد يعني. فايه بالنسبة للبنانية نحنا كل الصيفية الحرارة فوق 30 كتير شو. لما تنزل الحرارة عن 30 وتصير 25، هلا عم يتغير الطقس وقربت تجي الشتوية، هلا في برد او في هوا بارد شوي بالليل. اكيد يعني هلا الطقس عم يتغير، مش لا، مش برد، اكيد. وانا يمكن قبل كنت فكر كمان بهيدي الطريقة، وخاف قول لا شو بدي اروح على البحر بشهر 9، انه ممكن امرض، بلكي مرضت هلا في هوا بارد وبدي اسبح بالمي. بس ابدا يعني مش مزبوط، حتى المي هلا دافية، حرارة المي كتير منيحة، ابدا مش باردة، حرارة المي يمكن فوق 20 او هيك شي، يعني ما بعرف بالضبط. بس لما رحت عروسية او لما بلشت اتعلم التلاميذ، تعرفت شوي على البلاد التانية برا، يعني التلاميذ اللي عايشين بأوروبا أو بأمريكا حتى، أو أكيد مثل بلاد مثل روسيا أو تشيلي، بيقولوا لي إنه واو، إنه شو هيدا الطقس عندكم كتير حلو، إنه وعن جد مزبوط. في ناس عندهم البحر دايما عندهم مي باردة بالبحر، يعني إذا المي باردة يمكن صعب شوي نسبح بهيدا الشهر أو بآخر هيدا الشهر، لأنه هلا في كتير هوا، فنحن محظوظين. فأنا غير شوي تفكيري، يعني أو أنا تغيرت، صرت شوف كيف برا الطقس وكيف هون. أكيد هيدا الطقس هلا ممتاز، يعني كتير حلو رائع، كتير مناسب للبحر، أحسن من قبل، لأنه قبل كتير شوب بشهر 8 شهر 7 بتموز بآب، مستحيل، يعني الشمس كتير قوية. بس كمان اللبنانية بحبوا الشمس، خاصة الصبايا بحبوا يعملوا برونزاج، بحبوا يتشمسوا، بحبوا يناموا بالشمس، وهذا الشي أبدا مش منيح، يعني أكيد خاصة الظهر. بس مش مهم، مش موضوعنا هلا، مش موضوعنا. عن جد بيقولوا إنه كل شخص عنده مكان مفضل، يعني كل شخص عنده محل بيحب يروح عليه كتير. هيدا هو المكان المفضل عندي أنا، يعني أنا أكتر شي بحب روح على البحر. بالنسبة لإلي هيدا المحل كتير حلو، هيدا المطرح كتير حلو، وهيدا هو مكاني المفضل. يعني أنا إذا كنت زعلانة أو تعبانة أو متضايقة أو محبطة أو أي شي، يعني عندي شعور مش حلو، أي شعور عندي إياه بشع، بتخيل إنه أنا هون، فبغمض عيوني، نحن ما بنقول بسكر عيوني، بغمض عيوني بتخيل إنه أنا هون، برتاح لما أتخيل هيدا الشي، لما شوف هيدي الصورة براسي، صورة البحر، وخاصة الرمل هون، يعني مثل ما شايفين كمان أبيض كتير حلو. فكمان
تخيل انه انا قاعدة على الرمل او نايمة على الرمل وعم بسمع صوت البحر، صوت الموج، هوا، طبيعة. السما هلا كتير حلوة زرقاء كتير، ما في كتير يعني غيوم. فكل هيدا المكان أو كل هيدي التفاصيل، كل هيدا المشهد كتير حلو، كتير مريح. مريح للإنسان أو مريح للنفسية. نحن بنقول لما نحن النفسية تكون تعبانة، يعني نحن لما نكون من جوا تعبانين، يعني تعب نفسي مش تعب جسدي. لما النفسية تكون تعبانة لازم الواحد يعمل هيك شي، لازم يروح على محل رواق بدون ضجة، خاصة يروح على شي محل فيه طبيعة، يعني يروح ويشوف الطبيعة. اوكي، مش مهم يعني مش ضروري بحر، حتى بلبنان طبيعة كتير حلوة، لأنه مش بس في بحر، بتعرفوا إنه كمان عنا جبل جبال، وكمان جبل كتير حلو، جبال كتير حلوة، في عنا شجر أشياء كتير يعني. ف طبيعة مريحة بشكل عام للإنسان، والإنسان بحاجة للطبيعة، وكل شي طبيعي عن جد مريح. يعني نحن لما أنا أجي لهون بقدر أفكر على رواق بأي شي، بقدر أفكر بأي موضوع، وبحس إنه بقدر ركز على أي موضوع بدون ما حدا يحكي معي، بدون ما حدا يتصل فيي، أو بدون ما أحكي على التليفون كل شوي، بدون ما أسمع ضجة وأصوات وسيارات وناس وعجقة. هيدا الشي كتير حلو عن جد. هلا ما بعرف انتو اذا متفقين معي او بتوافقوني رأيي انه الطبيعة كتير مهمة بحياة الانسان، ونحنا ما لازم نبعد كتير عن الطبيعة، لازم نضلنا متصلين، نضلنا على اتصال يعني مع الطبيعة. من وقت لوقت لازم نروح على البحر، على الجبل، على يعني أي شي طبيعي، بعد شوي عن المدينة والسيارات والمكاتب والشغل. بحاجة نحن لنعمل هيك شي بريك يعني، أو لنرتاح شوي. هلأ ما عم قول كل يوم، بس على القليلة إذا ما قادرين مرة بالأسبوع، آخر الأسبوع فينا نروح مرة كل أسبوعين، مش غلط. أنا إذا بقدر أجي أنا عادة بجي لهون مرة بالأسبوعين، مش دايما بس إجمالا يعني بشكل عام هيك. وهيدا الشي كتير مريح، وأنا بشجعكم إذا عندكم بحر وين ما كنتوا تروحوا أكتر قد ما فيكم، يعني تروحوا دايما، تروحوا أكتر من مرة بالشهر، أو بحر أو جبل أو ما بعرف أي شي. وهيك بعتقد هذا كان كل شي بدي أحكيكم عنه. وصراحة أنا كان بدي أعمل كل الفيديو أنا وعم بمشي أو أنا وعم بتمشى هون على الشط، بس لما وصلت لهون حسيت إنه كتير الشمس قوية، لأنه هلأ صارت الساعة 1 الظهر، وما فيي ما قدرت أعمل هيدا الشي. خبرونا إذا حبيتوا الفيديو، إذا بتفضلوا إنه أعمل فيديو هيك برات البيت أو بالبيت أحسن. قولولي شو رأيكم، وميرسي للأشخاص يلي اقترحوا
نقولكم تروحوا على باتريون تشتركوا تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست كل البودكاست الثانية.